مثل ما شايفين فرح رجعت وال team اكتمل من جديد. مش مهم كيف وليش. عم بلكن هيدا الحكي حتى ما تضيعوا وقتكم بالتحليلات الفاضية واللتلتة. من هلأ ورايح بدنا نرجع نشتغل كلنا سوا ونكون إيد وحدة لحتى نصير أفضل وأقوى من قبل. يعطيكم العافية، كملوا شغلكم. كنت متأكدة إنك رح ترجعي، كنت متأكدة. مبسوطة كثير، حاسة حالي رجعت على بيتي، كثير متحمسة، كل شيء رح يكون أحسن من قبل. أكيد. شو بكي أنت بكيانة؟ أوف، من 3 ساعات، كيف عرفتي؟ كل هالقد مبين علي؟ شو صار؟ خلص خلص هلا بعدين بعدين، تعي يلا. رجعت السرسرة.